السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اليوم جيت بغيت نشارك معكم الطريقة ديال العسل. كيف شفتوا كيفاش كيجي خاطر زوين، وكندير فيه واحد شوية العشوب باش كيجي منسم وكيجي زوين. الصراحة العسل تاع الدار كيجي زوين وكيعرف الواحد باش صايبوه داكشي. وهذا العسل كما كتشوفوا معايا غنحتاجو ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى المعسلات الرمضانيه. كما كتعرفوا بان كيجي رمضان الواحد كيحتاج المعسلات بزاف، كياكلهم بكثره. وكما شفتوا معايا تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تعرفوا الطريقه كيفاش كنصايب العسل. اول حاجه اننا غنحضروا العسل وغنحتاج لهذا العسل. كما شفتوا معايا عندي هنا واحد القالب تاع السكر. تحتاجي قالب ديال السكر او 2 كيلو تاع السنيده او 2 ربيعات تاع داك السكر المقرط. المهم يكون هنا 2 كيلو تاع السكر او السنيده او السكر مقرط. المهم يكون القياس تاع 2 كيلو. عندي هنا انا غنستعمل القالب كما شفتوا معايا. هنا عندي القالب تاع السكر، وغنحتاج لواحد كما تشوفوا معايا هنا العشوب اللي عندي. هنا عندي واحد الاطر تاع الماء، عندي اطر تاع الماء كامل وانا عبرته بهاد القرعه. وغنحتاج العشوب هنا واحد شويه فليو مجفف، واحد شويه النافع، وهاد الحبات تاع البيض ديالنا، واحد العود تاع القرفه. وعندي هنا واحد شويه داك الليمون، هذاك الوريده تاع الليمون اللي انا مكرماهم ومخليهم بحال هكا العسل، ولا انا كنحتاجهم في شي حاجه مهمه مخليهم العسل. عندي هنا واحد الحامضه اللي انا قطعتها شرائح رقيقه وحيت لها العظم تاعها. المهم صافي هادو هما العشوب اللي غنحتاج. غنغسلهم مزيان، غنغسلهم كما شفتوا هما راه منقين. غنغسلهم باش نديرهم نسم بيهم هاد العسل. صافي هادشي اللي غنحتاج. تقدر تنسمي باي عشوب عندك، المهم يكونوا شي عشوب المذاق ديالهم زوين. المهم هادشي اللي عندنا في الدار احتاجته. حتى شي مره اخرى. هذا هو دابا العسل ديالنا. من بعد ما كبيت على هذا القالب كبيت عليه اطر تاع الماء، درت فيه داك الحامضات كما كتشوفوا معايا. نتسنى القالب تيذوب وغندير هاد داك العشوب جمعتهم في هاد الكموصه كما كتشوفوا. انا جمعتهم هنايا من طبيعه الحال انني غاسلاهم ومنقياهم مزيان. صافي غنرميها فيه ونخليه حتى يذوب العسل، ونسد عليه لمده ديال 45 دقيقه. وما نجهدش البوطه بزاف، ما نقصهاش بزاف وما نجهدهاش بزاف، نخليها على المهل. اول عسل دابا ديالنا من بعد ما حليت عليه باقي كيفاش كيبان لكم جاري، ولكن راه باقي عيبرد ويختار. حيت منه هاد الحامض وهادشي اللي كديره فيه. صافي غنخليه تيبرد. ما نغطيش بالقفاله تاع الكوكوت، نغطيها بواحد الزيف بحال هكا باش ما يرجعش عليا داك الماء ديال القفاله. نغطيه بواحد الزيف بحال هكا. صافي غنخليه يبات حتى الصباح ان شاء الله، عاد باش كيولي من كيبرد عاد باش كيولي خاتر. كما كتشوفوا معايا دابا العسل من بعد ما خليته تبرد، شوفوا كيفاش كيجي. من كيبرد كيجي عاقد، كيجي خاتر مزيان. هذا نصايب به بعد نصايب به الشباكيه، ونصايب به كلشي الانواع ديال الشباكيه كيصلح لهذا. برايوات كلشي بشنيخه كلشي تصايب به هذا العسل. انا حضرته باش نصايب به المعسلات تاع رمضان ان شاء الله. وهذاك العشوب وداكشي اللي درت فيه عطى واحد المذاق زوين.